شكري، شنو هذه في الجيب تاعك؟ OK راني ناسي paquet في الجيب يا محاينك. شو غادي نقول لها دروك انا؟ معك بشير قرداحي من برنامج من سيربح الباكية تاع الدخان. عندك اربع خيارات للفوز بباكية. الخيار الاول تاعك، الخيار الثاني تاع ابوك، الخيار الثالث تاع صاحبك، والخيار الرابع تاع اخوك. وبالطبع عندك ثلاث مساعدات: الاستعانة بصديق، والاستعانة بالجمهور، و50-50. نستعين بصديق، نستعين بصديق.